السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب جامعة الملك عبد العزيز، المرحلة التحضيرية. اليوم إن شاء الله يا جماعة مع بعض نحل اختبار ماس 110 بتاريخ طبعا 16/6/46. السؤال الأول يا جماعة بيقول لي ذا جراف اف اكس بتساوي 2 اي اس اكس ناقص 4 اكس هاز هوريزونتال تانجنت. لما يقول لي يا جماعة كلمة هاز هوريزونتال تانجنت اللي هو مين؟ الميل الأفقي. انتوا عارفين طبعا إن الميل أي مستقيم أفقي بيساوي كام؟ بيساوي صفر. تمام كده؟ عايز عند اكس بكام؟ فهنعمل ايه يا شباب؟ هنجيب الميل اللي هو نفسه المشتقة الأولى. المشتقة الأولى يا جماعة طبعا اي اس اكس مشتقتها هي نفسها اي اس اكس. بقول له كده الاف داش اوف اكس بتساوي 2 اي اس اكس زي ما هي ناقص 4 اكس تفاضل لها كام؟ 4. طالما يا جماعة الميل هنا الخط المستقيم هوريزونتال يبقى الميل يساوي كام؟ يساوي صفر. ونحلها عادي ودي 4 الطرف الثاني. تمام كده؟ يبقى عندك 2 اي اس اكس بتساوي 4 مقسم على 2 يا شباب، يبقى اي اس اكس بتساوي كام؟ بتساوي 2. انا محتاج اجيب اكس، خلي بالك. طيب ايه معكوس الاي؟ معكوس الاي اللين، هضطر ادخل اللين للطرفين. يبقى عندي بقول لك كده لين اي اس اكس بتساوي لين 2. اللين يا جماعه يروح مع الاي يبقى الاكس بس هتساوي لين كام؟ لين 2. اختارها يا شباب اهي، النقطه اللي عندها الهوريزونتال تانجنت لمين؟ للخط المستقيم. طيب السؤال الثاني بيقول لي يا جماعه ايه؟ السؤال الثاني if y بتساوي x تربيع ناقص 1 يبقى الميل يا جماعه للتانجنت لاين at the point 2 و3 بكام؟ تمام كده؟ يعني قول لي هات الميل عند نقطه كام x بتساوي 2. الميل اتفقنا من شويه ان هو نفسه المشتقه الاولى، نقول له y داش بتساوي 2x. طبعا اشتقاق سالب 1 للعدد الثابت يا جماعه عندي بصفر. هنحط x عندك بكام؟ المشتقة x بتساوي 2، يبقى 2 ضرب 2 بتساوي كام؟ 4. يبقى الميل يا جماعة بيساوي 4. السؤال التاني يا جماعة بيقول لي all the point x y on the graph y بتساوي 2x تربيع ناقص 3x with the tangent line parallel يا جماعة اتفقنا يعني يوازي. وطالما يوازي مستقيم تاني معنى كده ايه يا جماعة؟ معنى كده ان الميل عندهم متساوي. يعني بيقول لي من الاخر كده برسمت الرسمة دي يا شباب بالمنظر مثلا ده، وده خط مستقيم. هات لي النقطة اللي عندها ايه يا شباب؟ الميل يكون متساوي. تمام كده؟ مع الخط المستقيم ده. طب اجيب الميل من ده ازاي؟ انت عارفين طبعا معادلة الخط المستقيم بالميل والمقطع y بتساوي ام اكس زائد بي. يعني الام هي نفسها مين يا جماعة؟ التسعة. الميل بيساوي 9. هجيب الميل للمقطع اللي عندي ده منحنى واساوي بكام يا شباب؟ ب9. الميل اجيبه ازاي؟ زي السؤال اللي فات، الميل اتفقنا هو نفس المشتقة الأولى. يبقى واي داش بتساوي، أنزل الاتنين تبقى 4 إكس ناقص 3. أساوي ده كله بكام يا جماعة؟ ب9. وأدي الطرف التاني بإشارة مخالفة، يبقى 4 إكس بتساوي كام؟ بتساوي 12. أما أقسم على الأربعة الطرفين الإكس بتساوي إيه يا جماعة؟ 3. تمام كده؟ ده إحداثي إكس. أعوض في المنحنى عشان أجيب إيه يا جماعة؟ إحداثي مين؟ إحداثي صاد. 3 تربيع ب9 في 2 ب18، يبقى آلة 18 ناقص 3 في 3 يا جماعة ب9 يديني كام؟ 9. يبقى النقطة عندي عبارة عن 3 و9 يا جماعة يتقابل عندها الخط المستقيم مع الايه؟ المنحنى المقطع اللي قدامي ده. اختار 3 و9 يا جماعة هي فين؟ رقم سي. السؤال اللي بعده يا جماعة يقول لك هنا دي باي دي اكس لين 6. طبعا يا شباب هنا مفيش متغير خالص، ما في متغير، ده رقم ثابت. لين 6 في الآخر عدد، وتفاضل العدد بيساوي إيه؟ بيساوي 0. تمام كده؟ يبقى تفاضل أي عدد يعني كان شكله بيديني 0. السؤال الخامسة، معادلة يا جماعة واي بتساوي الكلام ده. أوجد واي أس 6. مبدئيا يا شباب لما أجيب المشتقة السادسة للدرجة الخامسة طبيعي تكون بتساوي 0، هتساوي في الآخر 0، ولكن أنا هجيبها معاك واحدة واحدة. هنجيب يا جماعة معركة المشتقة الأولى. يلا هنا المشتقة الأولى، نزل 5 يبقى 5 إكس أس 4 زائد نزل 3 يبقى 4 يا جماعة يبقى 12 إكس تربيع زائد تفاضل الإكس بواحد. طب المشتقة يا جماعة التانية 4 في 5 ب20 إكس أس 3، 2 في 2 ب4 إكس. طبعا التفاضل ده بصفر. يعني نكمل المشتقة التالتة يا شباب.
يبقى 23 ب60 إكس تربيع زائد 4 بس. المشتقة الرابعة يا جماعة 2 في 60 ب120 إكس. تمام كده؟ طبعا دي بصفر يا جماعة، خلاص 120 صفر. طيب المشتقة يا جماعة الخامسة هتساوي 120 بس. المشتقة السادسة بشتق عدد ثابت كونستنت هيديني صفر. فأنت خدها قاعدة من الأول خالص. المشتقة يا جماعة هشوف الدرجة اللي عندي ديت. أكبر حاجة عندي الدرجة الخامسة، إذا المشتقة هتديني صفر، مش هوصل للستة يا جماعة خالص. المشتقة بتساوي إيه؟ صفر بحالة. السؤال 6 اف اكس بتساوي لوج 2 ناقص اكس لأساس 3. أوجد المشتقة يا جماعة لين. أنا عارف طبعا يا جماعة في قانون معلش اللوج، قانون اللوج يا جماعة بيقول لك إيه؟ يقول لك المشتقة يلوج مثلا اكس لأساس ولتكن A بتساوي كام يا شباب؟ بتساوي 1 على اكس. هنا كان مضروب فيها لين الأساس ال A، مضروب في مين كمان؟ في تفاضل الاكس اللي هو بواحد فوق. هطبق الكلام ده كده يا جماعة هنا، نطبق مع بعض. يلا يبقى هقول له أول حاجة هقسم على مين؟ على الناتج ده اهو، يبقى 1 على 2 ناقص اكس في لين الأساس اللي هو 3 في تفاضل مين يا شباب؟ تفاضل الجزء ده هو الناتج. تفاضل 2 بصفر، تفاضل سالب اكس بكام؟ بسالب 1. حط بس هنا يا جماعة سالب 1 فقط. يبقى الحل عندك يا جماعة طبعا رقم. السؤال السابع بيقول لي يا جماعة الواي بتساوي 4 أس اكس مضروب في اكس تربيع. طبعا ده حسب ضرب دالتين يا شباب، واحدة فيهم دالة تربيعية والتانية دالة أسية يا شباب. هات المشتقة. عارفين طبعا مشتقة حصر الضرب، لو عندك مثلا اف ضرب جي هات لها التفاضل يا جماعة. مشتقة الأول ضرب التانية زائد الأول في مشتقة مين؟ التاني. طب بشتق يا جماعة الدالة اللي هي الأسية ازاي؟ لو عندي مثلا الدي باي دي اكس دي A أس اكس، تفاضلها بكام يا جماعة؟ A أس اكس زي ما هو. تمام كده؟ ضرب لين مين؟ لين ال A فقط. يبقى هنا يا جماعة هشتق الأولى 4 أس اكس اللي هي مين؟ 4 أس اكس زي ما هي لين الأربعة مضروبة في التانية اكس تربيع. يعني مشتقة دي ضرب التانية زائد مشتقة يا جماعة التانية اللي هي 2 اكس في الأولى 4 أس كام؟ أس اكس. كده موجود فين؟ موجود عندك أهو في رقم سي زي كده يا جماعة. تمام كده يا شباب؟ 2 اكس 4 أس اكس وهكذا. السؤال التالي رقم 8 الاكس تربيع ناقص واي تكعيب بتساوي 25 يا جماعة. هات لي دي واي باي دي اكس. طبعا دي بيسموها الدالة اللي هي الضمنية. تمام كده؟ تفاضلوا الاتنين اكس بكام؟ أقول له ب 2 اكس، اكس تربيع قصدي معلش، 2 اكس ناقص هنا اختلاف هنا يا شباب، أقول له 3 واي تربيع في واي داش. يبقى في حالة يا جماعة المفاضل الواي اللي هي نفسها اف اكس أقول له فاضلها، بعد كده أقول له إيه؟ في واي داش كمان بتساوي طبعا تفاضل الكونستنت بصفر. أنا محتاج أجيب مين؟ محتاج أجيب الواي داش صح؟ هو ده الطرف التاني أو ده هي الطرف التاني. يبقى عندي 3 واي تربيع واي داش بتساوي 2 اكس. اعتبر راح لك بالموجب. تمام كده؟ محتاج دي لوحدها اقسم الطرفين على كام؟ على 3 واي تربيع. 3 واي تربيع طبعا ده هيروح مع بعضه، يبقى واي داش بس بتساوي يا جماعة 2 اكس على 3 واي تربيع اللي هي دي. السؤال رقم 9 يا شباب بيقول لي اف الواي بتساوي اكس اس 2 اكس اوجد واي داش. خدها قاعدة مني، أول ما تلاقي دالة أس دالة يا جماعة اكس أس 2 اكس أو حاجة زي كده هقول لك قانون تشتغل بيه دلوقتي مرة واحدة، ولكن هنا بشكل عام خد لها إيه؟ اللين للطرفين، اللين. طب القانون بيقول إيه؟ القانون أحلها مرة واحدة من غير ما أحسب أتعب نفسي. بيقول لك القانون لو عندك كده واي بتساوي اكس أس ان اكس مثلا، يبقى الواي داش بتساوي إيه يا جماعة؟ بتساوي ان اكس أس ان اكس. تمام كده؟ 1 زائد لين الاكس، وريح نفسك من القصه كلها. طب خلي يا جماعه دي زي ما هي كده بالظبط، مش هغير فيها حاجه واحلها انا بنفسي. هدخل هنا مين؟ اللين للطرفين، يبقى لين الواي بتساوي لين اكس اس 2 اكس. تمام؟ طبعا في حاله اللين يا جماعه او اللوج الاس بينزل هنا يا جماعه، ده بيجي هنا.
يعني لن واي بتساوي كام؟ لن واي بتساوي 2 اكس لن اكس. اصبحت حاصل ضرب دالتين يا جماعه، داله وداله. طب لين واي تفاضلها يا جماعه؟ لين واي تفاضله 1 على واي في ضرب واي داش، زي ما اتفقنا اي واي خليها واي اضرب في واي داش هتساوي، ده تفاضل حاصل ضرب دالتين، تفاضل 2 اكس ب 2 في الثانيه دي لين اكس زائد 2 اكس زي ما هي في تفاضل اللين اكس اللي هي بواحد على مين؟ على اكس. فعندك هنا الاكس تروح مع اكس يا جماعه دي، تمام كده؟ يبقى عندي هنا ايه؟ طبعا عايز دي لوحدها هضرب كله في واي، يبقى عندي الشباب اقول له واي داش بتساوي الواي اللي هي نفسها فين يا جماعه؟ الواي نفسها اهي، خلي بالك نفسها دي اكس اس 2 اكس، تمام كده يا شباب؟ ضرب الكلام ده كله 2 لين اكس زائد 2، اسحب 2 يا جماعه مشترك، يعني هتساوي كام؟ هتساوي 2 اكس اس 2 اكس، تمام كده يا شباب؟ مضروبه في لين اكس زائد 1، هو نفسه بالظبط الكلام ده، القاعده دي يا شباب. فانت حبيت تعمل الشغل ده براحتك، حبيت تحفظ القاعده وتطبق فيها على طول يا جماعه، برضه دي حاجه ترجع لك انت. السؤال رقم 10، الواي بتساوي 7 على 1 زائد اكس، هات يا جماعه التفاضل. اقدر احلها اكتر من طريقه. الطريقه يا جماعه الاولى ارفع الكلام ده فوق، هتبقى 7 مضروبه في 1 زائد اكس الكل اس كام؟ سالب 1، اجيب لها المشتقه. طبعا نزل يا جماعه السالب ده ينزل، يبقى سالب 1 زائد اكس ونقص من اس 1 بقت اس سالب 2، رجعها يا جماعه لاصلها. طبعا ده سالب 1 اهو، نزل في 7، خلي بالك معلش 7 نسيتها، يبقى سالب 7. طيب هتساوي سالب 7 زي ما هي يا شباب، ننزل تحت تكون موجب 1 زائد ايه؟ اكس الكل تربيع، اللي هي رقم كام يا جماعه عندك؟ اللي هي رقم فيها سالب، هي دي. طيب يا جماعه دي طريقه، هل في طريقه ثانيه؟ طبعا في طريقه ثانيه، طرق كتير يا شباب. الطريقه الثانيه اعتبرها حاصل قسمه دالتين. لو عندي يا جماعه دالتين اف على جي، حبيت اجيب لهم التفاضل، بيقول لي التفاضل الاول ضرب الثانيه ناقص الاول في تفاضل الثاني مقسوم على مين يا جماعه؟ المقام تربيع. طبق الكلام ده هنا، تفاضل السبعه بصفر، يبقى صفر يا جماعه 1 زائد اكس ناقص تفاضل الواحد زائد اكس يا شباب بواحد في الاولى، مضروب على مقسوم على مين؟ المقام تربيع. طبعا دي بصفر خلاص راحت، يبقى سالب 1 في 7 بسالب 7 على 1 زائد اكس الكل ايه؟ تربيع. طبعا ده نفس الحل يا جماعه، هو رقم السالب يا جماعه لسه. السؤال التالي يبقى تعديلات الحلول ولكن الحل ايه؟ واحد. الواي بتساوي 5 اكس تربيع ناقص 3 يا جماعه اس 4، عايز الواي داش. لما يكون عندك اس زي كده يا جماعه اقواس، هنزل الاس واشتغل على خالص، هنزل الاس يبقى 4 واكتب القوس زي ما هو 5 اكس تربيع ناقص 3 الكل اس كام؟ ناقص 1 3 في تفاضل ما بداخل القوس. التفاضل يا جماعه ده 2 في 5 بكام؟ 10 اكس، طبعا تفاضل الثلاثه بصفر. بسطها بس يا شباب، اضرب ال 10 في 4 ب 40 اكس، القوس زي ما هو 5 اكس تربيع ناقص 3 الكل اس كام؟ اس 3. دي موجوده فين يا جماعه؟ 40 اهي، دي او دي. طب 40 5 اكس تربيع ناقص 3 دي صح، اختار دي، اختار بي. السؤال 10 بيقول لي اف اكس بتساوي ايه اس كوساين اكس. قلنا قبل كده يا جماعه الاي اس اي حاجه تفاضلها زي ما هي، بي اس كوساين زي ما هي. في تفاضل مين؟ الاس. تفاضل الكوزاين بسالب ايه؟ سالب ساين اكس. حاول تحفظ تفاضل الدوال المثلثيه وتفاضل الدوال المثلثيه العكسيه. هيقابل لنا حاجه زي دلوقتي. شوف يا جماعه السؤال اللي بعده. سؤال 13 بيقول لك هنا ايه؟ الواي بتساوي ارك تان. طبعا يا جماعه ارك تان اللي هي من نفسها مين؟ نفسها تان ماينس 1، تان ماينس 1 الاكس. تمام كده؟ التفاضل بيساوي يا شباب، لازم تكون حافظها دي، التفاضل بيساوي 1 على الاكس تربيع زائد 1، او 1 زائد الاكس تربيع، مش تفرق كتير يعني يا جماعه، هي دي. طب ثواني كده بسرعه افكركم بيها.
مثلا لو عندك زي كده يا جماعه اهو، نجيب ده على جنب. لو عندي مثلا يا جماعه الواي بتساوي ساين ماينس 1 اكس، الواي داش بتساوي ايه يا شباب؟ الواي داش بتساوي واحد على جذر واحد ناقص اكس تربيع. تمام كده. لو واي بتساوي كوزاين ماينس 1 اكس، الواي داش هتساوي يا جماعه نفس ده بالظبط بس احط اشاره سالب، جذر واحد ناقص اكس تربيع. لو هي يا جماعه الواي بتساوي تان اكس، يبقى الواي داش ماينس 1 معلش، يبقى الواي داش بتساوي ايه؟ واحد زي ما قلت من شويه، واحد زائد اكس تربيع. لو هي كوتان ماينس 1 اكس، يبقى الواي داش بتساوي ايه؟ نفس دي بالظبط، غير الاشاره، سالب واحد على واحد زائد اكس تربيع. طيب لو الواي بتساوي سك ماينس 1 اكس، يبقى الواي داش بتساوي واحد جذر اكس مضروبه في ايه يا شباب؟ اكس تربيع ناقص واحد. طيب لو هي كوسك، هتغير بس الاشاره يا جماعه، هي تبقى سالب واحد على اكس جذر ايه؟ اكس تربيع ناقص واحد. دي في حاله ايه؟ الواي بتساوي كوسك ماينس 1 اكس. نرجع لموضوعنا هنا جبال الحل. يلا وصلنا سؤال كام؟ قلت بقى خلاص، ده خلصناها. سؤال 14 اف اكس بتساوي جذر يا جماعه. تفاضل اي ده جذر يا شباب، مثلا اي جذر واي بتساوي جذر اكس، واي داش بتساوي كام؟ قول له واحد على 2 الجذر. في تفاضل مين؟ ما بداخل القوس يا جماعه اللي هو بواحد، بداخل الجذر اللي هو بواحد. طبق الكلام ده هنا كده، يبقى اقول له هنا الواي داش بتساوي واحد على 2 الجذر زي ما هو موجود كده، اكس تربيع ناقص 11. في تفاضل مين يا جماعه؟ ما بداخل الجذر اللي هو اكس تربيع تفاضلها 2 اكس، 2 اكس يا جماعه. يبقى الحل عندك 2 اكس مقسوم على 2 جذر اكس تربيع ناقص 11. طبعا 2 تروح مع 2، يفضل لك بس الكلام ده يا جماعه بس فقط، اكس على جذر ايه؟ اكس على جذر اكس تربيع ناقص 11. السؤال التالي 15 اف اكس بتساوي اكس جي اكس. طبعا يا جماعه داله حسب دالتين، اكس وداله ثانيه اسمها جي اكس مجهوله، بحيث الجي 2 عند 2 بتساوي صفر، وتفاضلها عند 2 بتساوي 1، والاف داش عند 2 بتساوي كام؟ دي المطلوب يا شباب، دي المطلوب. انا هفاضل بس اهو حسب ضرب دالتين. هفاضله ازاي؟ يبقى عباره عن اقول له الاف داش اوف اكس بشكل عام بتساوي تفاضل الاكس يا شباب بواحد في جي اكس. طب نخليها بمره واحد مره واحده، 2 قصدي معلش، حط اكس ب 2 مره واحده، 2 يبقى جي يا جماعه 2. يلا زائد التفاضل الثانيه اللي هي جي شرطه يا جماعه، جي شرطه 2 مضروبه في مين؟ في اكس اللي هي 2. يبقى انا عملت دلوقتي فاضلت الاكس بواحد في الثانيه زائد التفاضل الثانيه اللي هي جي شرطه يا جماعه في الاولى. فاهم كده يا جماعه؟ اعوض بس جي 2 بتساوي كام؟ هو قال لي هنا يا جماعه ان جي 2 بتساوي صفر، اذا راحت. طب جي شرطه 2 تفاضل جي اهي بواحد، يبقى واحد ضرب 2 يساوي ايه؟ 2. الواي بتساوي سك 3 اكس. هنا يا جماعه بجيب تفاضل السك وثم تفاضل مين؟ الزاويه. طب ايه تفاضل السك بكام يا جماعه؟ تفاضل السك بسك تان، سك 3 اكس تان 3 اكس. تكون حافظ الحاجات دي برضه. مضروبه فين يا جماعه؟ في تفاضل الزاويه 3 اكس تفاضلها ب 3 يا جماعه بس. طيب هنا 3 احسن. يبقى 3 سك ايه؟ سك 3 اكس تان 3 اكس. السؤال رقم 17 الاف اكس بتساوي 3 اكس ناقص 2 زد ابسوليوت مينيمم يا جماعه فاليو. وعشان الداله يا جماعه خلي بالك، لو جاب لك داله لينير زي كده خطيه يا جماعه دهيا، اعوض بس فين؟ في الانترفال بس، في البوندري الانترفال فقط، مش اكتر من كده. لكن لو جاب لك من حاله مثلا الدرجه الثانيه الدرجه الثالثه، مضطر اجيب الايه يا شباب؟ اجيب المشتقه الاولى والكريتيكال فاليو اللي عندك، تمام كده، واعوض في الكريتيكال اللي جبتها وكمان في الايه؟ في البوندري الايه؟ للانترفال. واضح كده؟ فهنا بس هجيب فقط اف اوف سالب 2 شوف بكام، واف اوف ايه يا شباب برضه؟ واف اوف 3 ده اللي عند 3. يلا
سالب 2 يا جماعه في 3 بسالب ايه؟ سالب 6 ناقص 2 هيدينا سالب 8. طيب اف 3 هذا 9 ناقص 2 بيديني 7. هنا يا شباب القيمه العظمى 7، الصغرى سالب 8. هو قال لي هنا طلب من المينيمم، اقول له يا جماعه عندك سالب 8 اهي. طب السؤال اللي بعده هو نفسه على فكره، نفس السؤال نفس الانترفال، طلب مني بس الماكسيمم. طبعا الماكسيمم عند ايه؟ عند 7، اختار هنا يا جماعه 7. طب نفس يا جماعه السؤال برضه ولا اختلف؟ لا اختلف. هنا بقول لي هنا ايه؟ اوجد الكريتيكال كريتيكال نمبرز. تمام. نعمل ايه يا شباب؟ نجيب المشتقه الاولى ونساويها بالصفر، نجيب الكريتيكال. طيب نجيب مع بعض كده المشتقه الاولى يلا. اقول له هنا الواي داش بتساوي ايه يا جماعه؟ 3 اكس تربيع ناقص 2 في 6 ب 12 اكس. طبعا تفاضل الواحد بصفر، اساوي ده كله بالصفر. اسحب مشترك عندك 3 ايه؟ 3 اكس. باقي لك هنا اكس ناقص 4. اما اسف يا جماعه 3 راحت 6 خلاص، نسيب عليها بصفر برضه. يبقى عندك اكس ام اكس بكام او كام؟ حاصل ضرب حاجتين اهم، اكس واكس ناقص 4 بتساوي صفر. يبقى اما اكس بتساوي صفر او اكس ناقص 4 بتساوي صفر. ودي 4 الطرف الثاني يبقى اكس بتساوي كام؟ موجب 4. ايه ده يا جماعه الكريتيكال اهي بصفر وكام يا شباب؟ صفر و4. ايه السؤال يا جماعه رقم 20؟ لنا كده 21 سؤال. ذا فانكشن اف اكس بتساوي الكلام ده الانكريز يا جماعه، انكريز انترفال تزايد وتناقص. بجيب ازاي يا جماعه تزايد وتناقص؟ بجيب المشتقه الاولى تمام كده، واجيب الكريتيكال نمبرز، ثم اجرب يا جماعه ارقام على خلال فترات يمين وشمال. هنعرفها دلوقتي حالا اهو. نبدا كده الاول مع بعض. بس نجيب الاول يا جماعه الكريتيكال، هفاضل الكلام ده زي ما قلنا قبل كده نفس السؤال اللي فات. يبقى 3 اكس الكلام ده ما ينفعش معانا خالص. 3 اكس تربيع ناقص 12 اكس اساوي كله بالصفر. اما اسف كله على 3 يا جماعه يبقى عندك اكس تربيع ناقص 4 اكس تساوي صفر. اتفقنا جبنا الكالكوليتر كان بكام؟ كام السؤال اللي فات؟ كان بصفر و4. بس نكمل مع بعض يلا مش مشكله. يبقى الاكس مضروب في اكس ناقص 4 يبقى اما ده بصفر او ده بصفر غير الاشارات. يبقى عندي اكس بتساوي يا جماعه صفر او اكس بتساوي كام؟ 4. هنعمل كده يا شباب خط عدد بسيط. هنا نحط الصفر وهنا نحط الارقام. هجرب ارقام الفتره دي وارقام هنا وارقام هنا. طب قبل الصفر يا جماعه ناخد مين مثلا؟ ناخد سالب 1. طب هجرب فين؟ في الاصليه ولا في المشتقه الاولى؟ في المشتقه الاولى يا جماعه احسن. هجرب هنا او هنا كله نفس الفكره واحد، او في الاخر هنا برضه نفس الكلام، دي او دي نفس كله زي بعض، كلها مشتقه اولى يا جماعه. مثلا نحط اكس ولتكن بكام؟ بسالب 1 مثلا يا جماعه. نحط اكس هنا اهو بسالب 1 ونشوف. طب سالب 1 تربيع بواحد تمام كده، ناقص ناقص طبعا ناقص سالب 1 في 4 بزائد 4 صح؟ يدينا في الاخر يا جماعه موجب ايه؟ موجب 5. اذا هنا موجب، معنى كده ان هنا انكريز. ده كده يا جماعه انكريز. طيب الفتره من صفر لواحد نحط يمين، نحط مثلا من صفر ل4 نحط الواحد مثلا. يبقى هنا بنقول له مثلا 1 ناقص 4 بسالب 3 مضروبه في ايه يا جماعه؟ في 1 بيدينا في الاخر عدد سالب صح؟ هنا سالب يا شباب. اذا هنا ايه؟ كده ديكريز تناقص. الرقم بعد الأربعة نجرب مين؟ نجرب مثلا الخمسة. نحط كده الخمسة هنا يا شباب. نحط الخمسة مثلا يبقى 5 مضروبة في 5 ناقص 4 1. هيدينا رقم موجب. يبقى دي ايه يا شباب؟ دي انكريز زيادة. تمام كده؟ وخلي بالك برضه السؤال ده بحتاجه بعدين. هتلاقي عندك ده، شوف ده طالع وده نازل. إذا ده عندها ايه يا شباب؟ عندها لوكال ماكسيمم وهنا عندها لوكال مينيمم. واضح كده يا شباب؟ فالسؤال رقم 10 فانكشن بس مختلفة شوية، معلش هنضطر نحل سؤال تاني مختلف ولكن نفس الفكرة. سؤال 22 بيقول لي هنا ايه؟ الدالة يا جماعة اف اكس مطلوب فيها اللوكال ماكسيمم. اللوكال ماكسيمم بجيب اللوكال ماكسيمم ازاي يا شباب؟ نفس الاسلوب بالظبط. هجيب المشتقة الأولى. يلا شوف كده فضلنا مع بعض. 3 في 2 ب 6 اكس
ناقص 3 في 4 ب 12 يا شباب. 12 اكس ايه تربيع، واسويها بالصفر. اقسم كله على 6، يبقى عندك هنا اكس ناقص 2 اكس تربيع بصفر. خد يا جماعه الاكس مشترك، يبقى الاكس اهو 1 ناقص ايه 2. لما خدنا اكس مشترك 2 اكس بتساوي صفر. يبقى اما اكس ده بصفر او ده كله بصفر يا جماعه، اللي هو 1 هتساوي 2 اكس. لما اقسم يا جماعه على 2 يبقى اكس بتساوي نص. الكريتيكال نمبر عندك اكس بصفر او اكس بتساوي ايه؟ نص. واضحه يا شباب؟ هعمل كده نفس الاسلوب بالظبط. نحط هنا يا جماعه الصفر وهنا الايه؟ وهنا النص. نجرب كده مع بعض. نختار الارقام هنا وارقام هنا وارقام هنا يا جماعه. تمام كده؟ نحط في طبعا هختبر فين؟ هختبر في المشتقه. لما يطلب مني اللوكال ماكسيمم او اللوكال مينيمم يا شباب بجرب في المشتقه الاولى. واضح؟ مثلا قبل الصفر هنا ولتكن مثلا ايه؟ سالب واحد. سالب واحد مثلا حطينا يا جماعه سالب واحد ناقص 2. سالب واحد تربيع بواحد يا جماعه يدينا سالب 2، يعني في الاخر سالب 3. رقم سالب وخلاص. هنا سالب، اذا دي ايه يا شباب؟ ديكريس. طب بين الصفر يا جماعه والنص مثلا الربع. ربع مثلا. تمام كده؟ عوض كده. ربع ناقص 2 يا جماعه في ربع تربيع 2. ربع تربيع بكام؟ ربع تربيع بواحد على 16، لكنها 2 على 16. صح كده يا جماعه؟ طبعا الربع اكتر من ده، لو كسرت ده مع بعض هيطلع 1 على كام؟ على 8. الربع بيساوي 8، يبقى هيطلع في الاخر بكام يا جماعه؟ دي ب 8 موجب. اذا دي انكريس، دي زياده يا جماعه، دي زياده. طيب هنا يا شباب بعد النص خد الواحد. جرب كده في الواحد يا جماعه. مكان اكس حط واحد، يبقى واحد موجب ناقص 2 في 1 ب 2، هيدينا سالب واحد. يعني سالب يا جماعه بديا ايه؟ ديت ديكريس. اذا يا جماعه لو شفت كده تعتبر جايه نازله ثم طالع ثم نازل، يبقى دي اعتبرها لوكال مينيمم. هنا لوكال ايه؟ لوكال يا جماعه ماكسيمم فوق هنا، لوكال ماكسيمم دي مينيمم تاني. تمام كده يا شباب؟ فقال لي في السؤال الداله بتساوي لوكال ماكسيمم عند اكس بتساوي صفر. صح ولا لا يا جماعه؟ لا، عند الصفر يا جماعه لوكال ايه؟ مينيمم. يبقى الاجابه فورس غلط. عند الصفر لوكال مينيمم، لكن عند النص هي اللوكال ايه؟ ماكسيمم. سؤال 23 يا جماعه بيقول لك، نمسح الكلام ده. الانفليكشن بوينت اف اكس بتساوي كام؟ ازاي يا جماعه اجيب الانفليكشن بوينت؟ بجيب المشتقه الثانيه واعمل نفس اللي عملته في السؤال ده بالظبط، بس اعوض فين؟ في المشتقه الثانيه. يلا المشتقه الاولى يا جماعه الداله اهي ديت 3 اكس تربيع ناقص 5. طب المشتقه الثانيه يا جماعه 2 في 3 ب 6 اكس واساويها بالصفر. لما اساوي بالصفر يا جماعه يبقى اكس هتساوي كام؟ اكس بتساوي صفر. اذا عند اكس بتساوي صفر انفليكشن بوينت، اللي هي يا جماعه يعني ايه انفليكشن بوينت برضه؟ دي اسمها نقطه انقلاب. يعني مثلا يا جماعه المنحنى جاي لك بالمنظر ده كده ثم غير كده. هنا تلاحظ كده اتغير يا جماعه، عندها تغير. كان عندك هنا كونكيف داون اصبح كونكيف من عندها بالظبط كونكيف اب. واضح كده يا شباب؟ فهعمل برضه خط مستقيم كده صغير اهو واقول له عند الصفر، لان هي الانفليكشن بوينت عند الصفر. تمام؟ اخد ارقام قبلها رقم قبلها رقم بعدها واجرب فين؟ في المشتقه الثانيه. ركز في الكلام عشان ما نغلطش. التجريب في المشتقه الثانيه. طيب المشتقه الثانيه فين يا جماعه؟ اللي هي 6 اكس. 6 اكس. ناخد مثلا هنا ولتكن سالب واحد في 6 اكس يا جماعه بسالب 6. اذا دي نازله كده يا جماعه. اذا ده بسالب 6 صح؟ اذا ده سالب. طالما سالب يبقى ده كونكيف داون. طب بعدها جرب الواحد. واحد في 6 ب6 يا جماعه موجب، يبقى ده كونكيف ايه؟ قلنا يا جماعه السؤال انفليكشن بوينت اف اكس بتساوي الكلام ده از صفر وسالب 2. طب هي صفر ماشي، لكن المشتق اللي يعكس الواي بكام؟ اجرب اجيب ده ازاي يا جماعه؟ عشان اجيب دي اعوض فين؟ في الداله الاصليه يا جماعه. احط اكس بصفر في الاصليه. لما ده صفر راح ده صفر راح يبقى لي سالب 2 يا جماعه. الحل عندك فعلا صفر وسالب 2، يبقى اجابه
صحيحه، هقول له ترو. تمام. السؤال يا جماعه اللي بعد كده اللي هو 24 إذا جرافيك في إكس بتساوي إكس تكعيب ناقص 5 إكس ناقص 2 إز كونكيف أون ذا انترفال. طبعا ده السؤال يا جماعة نفسه اللي فوق بالظبط، نفسه اللي فوق صح؟ اللي احنا من شوية هرسمه تاني. عند الصفر يا جماعة كان ده سالب وكان ده موجب. سالب يعني كونكيف داون، موجب يعني كونكيف إيه؟ أب. تمام كده؟ زي كده يا جماعة. طيب هو بيقول لي هنا إيه؟ كونكيف أب من كام لكام؟ من صفر لحد ما لا نهاية أهو. طب نفس يا جماعه بالظبط اللي بعده، يلا نفسه بس كونكيف داون فين؟ اقول له من سالب ما لا نهايه لحد الصفر. يعني سالب ما لا نهايه يا جماعه لحد الصفر. اسئله جميله ولذيذه جدا. سؤال 26 بيقول لي يا جماعه اف اكس بتساوي اكس تربيع والجي اكس بتساوي الروت لاكس ناقص واحد. تمام؟ هات لي هنا كومبوزيشن اف سيركل جي. اتفقنا بجيب الكومبوزيشن ازاي يا شباب؟ بخلي الجي في مجال الاف. يعني باختصار يا جماعه دي هتساوي ايه؟ لما اقول لك اف سيركل جي هي نفسها اف، احط في مجالها هنا الجي كلها. تمام كده؟ يعني هتساوي الاف فين يا جماعه؟ الاف اللي هي الاكس تربيع اهي، اخلي مكان كل اكس هنا جذر اكس يا جماعه اللي هي نفسها اف جذر اكس ناقص واحد. يعني يا جماعه كل اكس في الجي في الاف احط مكانها جذر اكس ناقص واحد. هتساوي يلا جذر اكس ناقص واحد بس عندي فيه تربيع، التربيع يروح مع الجذر هيساوي اكس ناقص ايه يا جماعه؟ واحد. هو قال لي كده نفس الحل، اقول له اجابته صحيحه اخترت رو. سؤال 27 ذا فانكشن اف اكس بتساوي الكلام ده يا جماعه از ايه؟ هل هي باور؟ لا الباور يا جماعه اما تكون واحده زي دي بس، دي كده باور بس. او مثلا يقول لك ايه اس كوزين اكس بس دي باور. طب هل هي يا جماعه بولينوميال؟ لا البولينوميال بيكون ايه؟ كسرة حدود، يعني مكتوبه كده مثلا اكس تربيع زائد 2 اكس ناقص 5 مثلا، دي بولينوميال. ده اللي مفيش فيها لا كسر ولا فيها جذر والاسس كلها موجبه. يعني كده يا جماعه. طب راشنال مثلا، الراشنال عباره عن ايه يا جماعه؟ عباره عن حصر قسم الدالتين الاثنين بولينوميال. يعني مثلا اكس ناقص واحد واكس تربيع زائد 5 مثلا، دي بولينوميال دي بولينوميال، لا فيها جذر ولا فيها لوغاريتم ولا فيها ساين ولا فيها حاجه من دي خالص يا جماعه، اسميها راشنال. طب لو هي كسريه زي دي كده بالظبط بس فيها جذر يا جماعه، جذر او فيها ساين وكوزين فيها مثلا لوغاريتم حاجه من دي، اسميها الجبرا. تمام كده يا شباب؟ ارجعها لاصلها خالص اقول هي ايه؟ داله جبريه، يبقى الجبر كده. سؤال 28 يا جماعه طولت عليكم معلش. اف اكس بتساوي لين اكس ناقص 3 يا جماعه بتساوي صفر، يبقى اكس بكام؟ احنا خدنا قبل كده بقول لك يا جماعه من ضمن القوانين لما اقول لك مثلا لين اكس بتساوي واحد امتى يا جماعه؟ لجميع لما تكون ده دي كده بواحد، دي صفر معلش انا اسف صفر لما تكون دي بواحد يا جماعه، او بمعنى اصح لين واحد لاي اساس بتساوي صفر. خدها قاعده كده يا جماعه معاك من ده خالص، لين واحد يا جماعه لاي اساس بتساوي صفر، لما بتساوي صفر اذا ده بيساوي واحد، يبقى اكس ناقص 3 بواحد، وادي الطرف الثاني اكس هتساوي 4 اختار. The function f x بتساوي x باور 7 يا جماعه is 1 to 1. خدها قاعده يا شباب، داله 1 to 1 طبعا اي داله اوديت زي كده 1 to 1. يعني رسمتها عامله ازاي يا جماعه؟ مثلا x تكعيب عامله ازاي؟ x تكعيب اهي. لو خدنا اختبار خط رأسي في اي مكان كده يقطع مره واحده، طب خط افقي يا جماعه برضه مره واحده. طب دي اكس تكعيب يا جماعه، دي اكس تكعيب. طب الاكس مثلا اس 5 عامله ازاي؟ الاس 5 برضه عامله كده زيها برضه بس زياده شويه حاجه بسيطه. الاس 7 نفس الكلام يا جماعه، فكلها دوال 1 تو 1. طب لو كانت ايفن يا جماعه عامله ازاي؟ الايفن طبعا التربيعيه اهي اكس تربيع. طبعا يا جماعه دي داله ولكن العكسيه ليست داله، انا عملت خط افقي قطعها مرتين. كذلك الاكس اس 4 زياده شويه بس يا جماعه، دي اكس اس 4. اكس اس 6 زيها بس تطلع شويه، دي اكس اس 6 وهكذا كده. فلما تلاقي عندك الاسس عندك الباور ايفن ليست 1 تو 1، لكن اودد اي اودد يا جماعه اكس تكعيب اكس اس 5 اس 7 كده
دي بتكون ايه 1 2 1. يبقى اقول له يا جماعه اجابه صحيحه. ذا نيو جراف يا جماعه اف اكس بتساوي ايه اس اكس ذات شيفتد 5 يونت تو ذا ليفت. خلي بالك لما يقول لك ليفت او بالنسبه للداله الاساسيه يا جماعه زي دي ليفت او رايت، يبقى بزود على مين؟ على اكس نفسها، على اكس بس او نقص. لو قال لي يا جماعه اعلى واسفل يبقى الداله بالكامل ازود عليها او نقص منها. تمام كده يا جماعه؟ فهنا قال لي شيفتد ليفت، اتفقنا لما ازود اروح يسار يبقى اعملها بالزياده يا جماعه، يبقى ايه اس ايه اكس زائد كم هي 5 زائد 5. لو قال لي يمين يا جماعه يمين يبقى اكس ناقص 5. لو قال لي مثلا اب لاعلى 5 يبقى اقول له اي اس 6 زي ما هي زائد 5. اسفل يا جماعه تنزل ساعه شيفتد تو ايه 5 مثلا يونت تو ايه الاسفل يا جماعه تقول له اي اس اكس ناقص 5 داله بالكامل ناقص 5 وهكذا يا جماعه. يبقى الحل عندنا طبعا دي اختارها صح. سؤال يا جماعه 31 او 31 ايوه. الدومن اوف ذا فانكشن يا شباب اف اكس بتساوي 2 اكس اس اكس ناقص 3. الدومن يا جماعه بشكل عام ادور هل في حظر على اي رقم احطه هنا؟ هل في رقم ما اقدرش احطه هنا يا جماعه اول مكان اكس؟ لا، اقدر احط اي رقم 2 اس اي حاجه، اس صفر بواحد، اس سالب واحد بنص، اس واحد باتنين وهكذا يا جماعه. تمام كده؟ يبقى مجالها عندك جميع غير الحقيقيه الار اللي هي دي، او تقول له ار بس. ذا رينج اوف ذا فانكشن يا جماعه ساين اكس بيساوي سالب واحد وواحد، صح ولا غلط؟ قال لك هنا الرينج يا جماعه المدى للداله ساين اكس. الساين اكس يا جماعه بترسم ازاي؟ الساين اكس زي ما انتم عارفين ساين صفر بصفر، ماشي يا شباب؟ ساين مثلا عندك دي 90 عندك 180، هنا يا جماعه سالب 90 سالب 180 سالب 270 هنا موجب 270. طب ارسمها ازاي يا جماعه؟ عندي دايره الوحده كل عارفها طبعا، هنا واحد وصفر، هنا صفر وواحد مقابل لها صفر وسالب واحد، هنا يا جماعه كام؟ سالب واحد وصفر. الأولى كوزين والتانية ساين، يعني الأولى إيه؟ كوزين صفر بواحد، ساين صفر بصفر. هنا يا جماعة 90 صح 90، كوزين 90 بصفر، ساين 90 بواحد وهكذا يا جماعة. فأنا هرسم الساين، تمام كده؟ ساين صفر بصفر، ساين 90 يا جماعة بواحد، يبقى عندي أحط واحد هنا، تمام كده؟ عند الواحد. طب ساين 180 يا جماعة بصفر، ساين 270 بالسالب واحد، تنزل تحت يا جماعة، هنا كده سالب واحد، تمام كده يا شباب؟ اهي. طيب سالب 90 بكام يا جماعه؟ سالب 90 نفسها 270 دي سالب 90 كده، يعني بسالب واحد برضه، سالب 90 بسالب ايه؟ واحد. هنا 100 سالب 180 يا جماعه اللي هي كل دي نفسها صفر، سالب 270 اللي هي اللفه 3/4 لفه زي كده بواحد. نوصل كده يا شباب ونشوف الرسمه عامله ازاي. الرسمه جايه كده، وهكذا يا شباب. فالرينج عند المدى يا جماعه منين لفين؟ من سالب واحد لحد ايه؟ لحد واحد، صح؟ تبقى اجابه يا جماعه صحيحه، دي اجابه صحيحه. شوف السؤال اللي بعده. ذا جيفن فانكشن اف اكس بتساوي اكس تكعيب ناقص اكس از ايه يا جماعه؟ اود ولا ايفن ولا كلام من ده؟ اعمل ايه؟ بشوف بس الاسس، الأس ده فردي وده فردي يا جماعة، هنا أس واحد كلها فردي، إذا هي إيه؟ أن أود نمبر، دي كده أن أود نمبر. ذا دومين أوف ذا فانكشن أرك كوزين يا جماعة، أرك كوزين اللي هي نفسها كوزين ماينس 1 إكس. قلت من شوية يا جماعة كانت رسمة الساين وقلت الرينج عندك من كام لكام؟ الرينج من سالب من موجب واحد هنا وسالب واحد هنا يا جماعة، صح كده يا شباب؟ طب كوزين ماينس 1 عاملة إزاي؟ بنقلب يا شباب بالعكس، بنقلبها. يبقى هنا عندك سالب واحد هنا والواحد هنا يا جماعه، تمام؟ فالدومين من سالب واحد لحد كام؟ لحد واحد، سالب واحد لواحد، ده الدومين يا جماعه. انما الرينج بالنسبه للكوزاين من رينج من صفر لحد باي.
يا جماعة. فالدومين هنا من سالب 1 لحد إيه؟ لحد 1. سؤال 39 هي خاصة بالليمت يا جماعة. ليمت في الكلام ده طالما عندك لما لا نهاية أشوف إيه؟ درجة البسط والمقام. درجة البسط أكبر حاجة 2 والمقام أكبر حاجة 5 يبقى 0 وأنت مغمض على طول ما تفكرش في السؤال 0. طب لو كان العكس يا جماعة، لو كان مثلا اللي فوق إكس أس 5 تحت إكس أس 2 أعمل إيه هنا؟ بقسم على جميع البسط والمقام على إكس الأكبر أس في المقام إكس تربيع. كده يا شباب إن في الآخر بيجي لك الحل إما موجب ولا نهاية أو سالب حسب مين الإشارة تظهر تحت. طب ذا فيرتيكال اسامبشن أي فيرتيكال أشوف من المقام وإكس بتساوي يا جماعة. قال لي خلي المقام بصفر إكس ناقص 8 بتساوي صفر إمتى؟ لما إكس بتساوي إيه يا جماعة؟ وادي الطرف الثاني موجب 8. خدها قاعدة أي فيرتيكال إكس بتساوي أي هوريزونتال واي بتساوي. فهنا أقول له إكس بتساوي إيه؟ 8. إذا فانكشن اف إكس بتساوي لين إكس ناقص 2 يا جماعة إس كونتينوس مايل لفين؟ طب نمسح عشان الموضوع ده كبير ومحتاج شغل. يعني بشكل عام يا جماعة لين إكس رسمتها عاملة إزاي؟ رسمتها يا أستاذي عاملة كده. ده بالنسبة لها اسامبشن فيرتيكال أهو كده يا جماعة. المجال عندك الدومن من صفر إلى ما لا نهاية مفتوح الطرفين. لو قال لي يا جماعة كده مثلا لين راح فين السؤال؟ لين إكس ناقص 2 يبقى اتحركت يا جماعة من ده بدل ما هي عند 1 و0 اتحرك خطوتين. واحد هنا يا جماعة هنا كده خطوتين إيه؟ يمين. تمام كده؟ أصبح ده يا جماعة أهو كده عند 3 والخط اللي هو الأبسط لاين ده يا جماعة خط تقارب أصبح هنا كده. ده اللي هو مين؟ اللي هو إكس بتساوي 2. واضح كده يا شباب؟ يبقى هي كونتينوس منين لفين؟ أكبر من 2 لحد ما لا نهاية. من هنا لحد هنا يا جماعة. أكبر من 2 يعني إيه؟ يعني 2 مش معانا ده خط تقارب بس. أكبر منه لما لا نهاية يا جماعة. اللي هي 2 إلى ما لا نهاية. السؤال يا جماعة 38 أرجو ما أكونش بطول عليكم. الناس بتقول لي بتتكلم بسرعة معلش سامحوني أنا بحل بسرعة شوية عشان الوقت. ليميت يا جماعة التان 5 إكس على 3 إكس بتساوي كام؟ دي بتساوي الخمسة على 3. 5 على 3 صح؟ نختارها. طب ليه يا جماعة الكلام ده؟ إحنا خدنا قاعدة بتقول لك إيه الساين والتان زي بعض. ليميت مثلا ساين إكس على إكس لما إكس رايحة لصفر دي بتساوي 1. بالمثل يا جماعة ليميت تان إكس على إكس لما إكس رايحة لصفر دي بتساوي برضه 1. فلو عندك هنا مثلا يا شباب رقم زي ده هنا مثلا هنا 5 مثلا يبقى أقول له بتساوي 5. طب لو بتساوي 5 على 2 يبقى 5 على 2 وهكذا يا جماعة. واضح؟ طيب نشوف اللي بعدها. ليميت إكس تربيع ناقص 25 على إكس زائد 5. إذا عوضنا نلعب إكس بسالب 5 بسط ومقام 5 يطلع 25 ناقص 25 هنا صفر وهنا سالب 5 زائد 5 يدينا برضه يا جماعة صفر. عدم تعيين. نعمل إيه؟ نفكر لها في فكرة. إما نضرب في المرافق على حسب كل سؤال أو إن أنا أحلل مثلا. فهنا تحليل فرق من مربعين إكس ناقص 5 في إكس زائد 5 مقسوم على إكس زائد كام؟ زائد 5. وطبعا يا جماعة دي تروح مع دي. يبقى اللي عندك هو ليميت لما إكس رايحة سالب 5 إكس بس ناقص 5. تعال مباشر يبقى بتساوي سالب 5 ناقص 5 يعني بيساوي سالب إيه؟ سالب 10. اختار. السؤال 40 يا جماعة والأخير. the function f x بتساوي سالب 1 على x زائد 1 is discontinuous يا جماعة. discontinuous منين لفين؟ يعني غير معرفة هنا يا جماعة. هي غير معرفة لما x بتساوي إيه؟ المقام بيساوي صفر. يعني لما x بتساوي x هتساوي سالب إيه يا جماعة؟ 1 بس discontinuous. لكن هي غير كده متصلة على جميع الآر يعني متصلة عند آر ما عدا سالب 1. هي متصلة يا جماعة. غير متصلة عند فين؟ عند x بتساوي سالب 1. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.